منذ عام تقريبا أقلعت رحلة طيران إيروفلوت الروسية من مطار موسكو باتجاه مدينة مورمانسك شمال غرب البلاد بطائرة كهذه سوخوي سوبرجيت 100. كان على متنها 78 راكبا، لكنها لم تمضي سوى 30 دقيقة في الهواء قبل أن تتعرض لصعقة برق. عندها اضطر الطيار للعودة إلى موسكو وإجراء هبوط اضطراري. هذه اللقطات من الكاميرات المراقبة تظهر لحظة الهبوط، ويبدو أنه كان عنيفا، فارتطمت الطائرة عدة مرات بالمدرج قبل أن تشتعل النيران في خزانات الوقود وتلتهم معظم الطائرة. بعدما تمكنت فرق الإنقاذ من إخماد الحريق، هكذا كان حال الطائرة، هيكل متفحم متحطم بشكل شبه كامل. 41 شخصا كانوا على متنها ولقوا مصرعهم. نجا 37 آخرون، والنجاة كانت بأعجوبة حقيقية. بعد تحقيقات موسعة وجهت السلطات هذا الأسبوع اتهاما بالإهمال لقائد الطائرة دينيس إيفدوكيموف. وقالت المتحدثة باسم الادعاء: الإجراءات التي اتخذها إيفدوكيموف خرقت قواعد السلامة لحركة النقل الجوي وعملياته. ما قام به أسفر عن مقتل العشرات وإلحاق أضرار جسيمة. في سياق تحقيقاتها نشرت أيضا السلطات مقطعا مصورا جديدا للحظات مرعبة لاحتراق الطائرة عند هبوطها. ها هي قد توقفت بعد انزلاقها على المدرج والنيران تلتهم جسمها. ثواني قليلة تفتح الأبواب الأمامية وبدأ الركاب بالخروج عبر مزالق الطوارئ يركضون هالعين، ثم تأتي عربات الإطفاء والإنقاذ لمحاولة السيطرة على الحريق الهائل وإخماده. التحقيقات شملت أيضا طاقم المراقبة الجوية وفرق الطوارئ والإنقاذ، ولكن تمت تبرئتها من أي خطأ تكون قد ارتكبته. قائد المركبة قائد الطائرة الكابتن قالت محاميته، وهي التي تمثله في قضايا الادعاء، يقول هذا ما يقوله أحاول الوصول إليه. فقوله يقول: الطائرة لم تستجب للخطوات التي اتخذها الطيار بعد أن صعقها البرق. السلطات تريد تقديم الطيار ككبش فداء لحماية سمعة الطائرة سوبرجيت. في حال إدانته قد توجه إليه التهم ويواجه عقوبة السجن لمدة تصل إلى 7 سنوات.